السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رجعت لكم عاوتاني دائما في اطار لا برودكسيون اكريت. ماماكم امل كتقول لكم دائما الكلام اللي كنقول انا او الكلام اللي كنشرح انا دائما في اطار المواكبة ديال المنزل. دائما خليوكم مع داكشي اللي كيقول لكم الاساتذه ديالكم. دائما الاساتذه ديالكم غادي يعطيكم المنهجيه الصحيحه، يعطيكم كل شيء. انا كنعاونكم فقط باش نكونوا متفاهمين. يعني انا ما يمكنليش انا نخدم مع التلاميذ ديال المغرب كامل. راكم عارفين راسكم كلها من جهه بوحدي بشكل. يعني كنشتغل انا في حدود الامكانيات ديالي، في الحدود الفهم ديالي، في الحدود تسهيل يعني استيعاب داك الدروس اللي عندكم اللي الاساتذه ديالكم عطاهم لكم. صافي كنحاول انني نبسط لكم الامور باش تستوعبوها. كنحاول نقدم يد المساعده كانني ماماكم في الدار. دائما كنقول لكم كنعاودكم انا ماما امل في الدار. كنشرح لكم داكشي اللي كيعطيوكم الاساتذه ديالكم باش نكونوا واضحين ومتفاهمين. هاد لي شوز اللي كنعطيهم لكم طبعا معتمدين على الاطار المرجعي، معتمدين على الدروس اللي كاينين في المقرر، معتمدين على الطريقه كيفاش كتقراو الدروس، معتمدين على الاهداف ديال الدرس وشنو خاص التلميذ يستافد. يعني هادشي ما جايباش انا من الخيال اولا من ثقافتي الشخصيه اولا بشي قصه كنعاودها لكم، مي كنهضر لكم على شي حاجه فريمون كتقرا. ولكن دائما ديروا لا كومباريزون بين هادشي اللي كنقول لكم وداكشي اللي كيعطيكم الاساتذه في القسم عندكم ان شاء الله، باش تكون داك لا كومباتيبيليتي ما بين لو كور و سكو جو فو دون. انا هذا هو اللي كاين باش نكونوا متفاهمين. جو فورني دي زيفور، كنبغي نحاول نوصل لكم المعلومات اكثر فاكثر، نحاول نفهمكم بطريقتي البسيطه كما كنقول لكم، طريقتي البسيطه العفويه. انا متطوعه لهذا الامر، هذا كنقوم بهذه العمليه هذه كمساعده اللي كنتمنى ان استفاده تعم الجميع. ولكن ضروري خليكم مؤطرين من طرف الاساتذه ديالكم. ما يجيش شي استاذ يجي يقول لي كنفهم عليه اولا كنتطفل على الدرس ديال الماده ديالو اولا كندير. انا كنقوم دائما كنقول لكم كنعاود لكم كنقوم بالدور ديال الاسره في البيت. الام ماشي ضروري تكون عندها كفاءه مهنيه ولا خصها تكون عندها كفاءه تربويه باش تقدر تراجع مع وليداتها في الدار. دونك انا كنقوم بهذه المهمه هذه. كنتمنى ان يكون الميساج وصل لجميع الناس اللي كيهمهم الامر. شكرا لكم وغادي نكملوا. الوغ بالنسبه لا برودكسيون ايكريت غادي نشوفوا مثلا هاد لي سوجي. كاين سوجي de la violence, la fidélité, l'amitié, la liberté, la peine de mort, l'entêtement, la superstition, le bonheur. ما بغيتش نعطيكم دوطر سوجي لان يمكن هذاك لا بين دو مور غادي يكون في الانتيغون. كنستبعد ان تكون عندكم لو ديرني جور دان كونداني، لان فريمون هذاك دابا واش وصلوا الاساتذه ولا ما وصلولوش. المهم حنا غنعتبروا انه كاين ولو تيم دو لا بين دو مور غادي يكون كاين. الوغ هنا انا درت واحد هاد المنهجيه هادي. سي فري كو هاد المنهجيه هادي يعني فيها هي منهجيه ولكن قريبه لانها تكون صالحه لجميع المواضيع. غنشوفوا علاش. طبعا كيبقى لكم الصلاحيه تستعملوها او لا تستعملوهاش. انا لا افرض شيئا. نتوما تقدروا تستعملوها، تقدروا ما تستعملوهاش. الا فهمتوها واستوعبتوها عرفتوا كيفاش تخدموها ماذا بيا انكم تخدموها. اذا غنشوفوا لو سوجي que nous abordons. إذا أي موضوع حطوه لنا c'est un sujet à aborder. إذا هاد السوجي que nous abordons يعني هاد السوجي اللي كنناقشو دابا وغنذكروه غنديرو بوان فيرغول وغنذكروه. لا فيولونس اي سيغتينمون دونك حنا ما غاديش نعرفوه. اي سيغتينمون هو بالتأكيد لا des sujets très débattus à travers tous les temps ou là dans le monde et jusqu'à nos jours. إذا هاد الجملة هادي صالحة لكل زمان ومكان.
السوجي اللي كنناقشو دابا هو واحد الموضوع اللي تري ديباتو، كيتناقشوه بزاف، دائما كيتناقش اولا كيتناقش بزاف في اترافير تو لي طون، يعني في جميع الاوقات ولا في جميع يعني في تو لي طون جوسكا نوجور، من شحال هادي حتى دابا، اولا في جميع العصور وجميع على مر العصور. الفرنسي ما كترجمش بالعربيه باش نقول لكم انا، راهي اونيسي دو ترادوير، اما الفرنسي راه ما كترجمش للعربيه، نهار اللي كترجم فرنسي للعربيه كتخرج على الفهم الفرنسيه. مي حنا اون فايسيي باش تفهموا نتوما. هنا كل كلمه ما فهمتوهاش راني كاتبه لكم فوق منها. هاد لان دي سوجي تري ديباتو، هاد من المواضيع اللي كيكثر فيها النقاش اترافير تو لي طون، في كل الازمنه، في كل العصور، في كل الاوقات، تل جوسكا نوجور، الى يومنا هذا، الى يومنا هذا. صافي. اذا هاد السوجي هذا شنو ما حطيتي هنا، السوجي اللي حطيتي هنا غيصلح. لو سوجي كو نو دابوردون لا فيولونس اي سيغتينمون لان دي سوجي. اذا لا فيولونس من لي سوجي اللي كيتابورداو تري ديباتو. لا فيديليتي من لي سوجي اللي كنهضروا عليه دائما، الاخلاص. لاميتي، الصداقه من السوجي تري ديباتو اترافير لو طون. لا ليبرتي من لي سوجي تري ديباتو. La peine de mort, mais les sujets très débattus à travers le temps, à travers tous les temps et jusqu'à nos jours. L'entêtement, c'est un sujet très débattu. Très débattu. La superstition, mais les sujets très débattus. يعني أن أي موضوع كتبنا، لو سويسيد هو أي موضوع اش قلت لكم عليه كتبوه هنا، غادي تجي مع هاد الفراز هادي. صافي. هنا غنشوفوا les opinions. Les opinions, الآراء diffèrent، كتختلف d'une personne à l'autre. إذا هاد الآراء كتختلف من شخص إلى آخر، الآراء تختلف من شخص لآخر. إذا الآراء في هاد الموضوع هذا كل واحد كيفاش كتبان له لا فيولونس، كل واحد كيفاش كتبان له لا فيديليتي، كل واحد كيفاش كتبان له لا الميتي، كل واحد كيفاش كتبان له لا ليبرتي. دونك هاد الجملة صالحة لهادشي كامل. داكوغ. Alors d'une personne à l'autre, et le conflit entre les idées persiste toujours. دائما persiste يعني دائما كيكون حاضر دائما. le conflit، الخلاف، الصراع بين هاد الافكار. هاي انا شرحتها لكم، الصراع بين الافكار لا زال موجودا. il persiste encore، il persiste toujours، دايما حاضر، دايما كاين الكونفلي ما بين الافكار. كاين الناس اللي كونتر، كاين الفيولونس، وكاين الناس اللي بور لا فيولونس. كاين الناس اللي كونتر لا فيديليتي، كاين اللي كيقول لك ما كايناش لا فيديليتي، كاين اللي كيقول لك لاميتي كاينه، كاين اللي كيقول لك لاميتي ما كايناش، كاين اللي كيقول لك لا ليبرتي خصها تكون، كاين اللي كيقول لك لا ليبرتي ما خصهاش تكون، كاين اللي كيقول لك لا بين دو مور يبقى، كاين اللي كيقول لك لا بين دو مور تحيد، كاين اللي كيقول لك لونتيتمون ما خصوش يكون، كاين اللي كيقول لك لا انسان خصو يكون تيتو، كاين اللي لا سوبرستيسيون كيقول لك لا حرام وما خصهاش تكون، كاين اللي كيقول لك لا سوبرستيسيون هي اللي كتحل المشاكل، كاين اللي كيقول لك لو بونور مزيان. دونك تو الموند اولا يعني هاد لو سوجي الي هاد لو كونفلي اونتر هاد لي زيدي، اونتر هاد الافكار اللي عندها علاقه بهاد لي سوجي اللي خدامين عليه حنا دابا. اي سوجي il persiste toujours، يعني دائما حاضر، دائما موجود. alors quelle attitude doit-on prendre à l'égard de la violence? Alors quelle attitude doit-on prendre à l'égard de la liberté? Quelle attitude doit-on prendre à l'égard de la peine de mort? يعني شنو هو التصرف اللي خصنا ناخدو تجاه هذا الموضوع، هذا السوجي وكنذكروه دابا. يقولوا لي هاد الانتروداكسيون هادي الا كتبتوها واش غادي يقولوا لكم حاله غش. علاش جمله كامله مشروحه، ولكن الا جيتو مثلا قبضتوا لي ما درتوش السوجي، درتي لو سوجي كنا نوز ابوردون اي سيغتينمون ممكن ما ديروش، ولكن خصكم ديروه. ضروري التعريف بالموضوع، تعريف السوجي، راه بحال اللي كنخدموا في العربيه، ضروري نعرفوا، راه حنا كنوسعوا فكره بالحجاج، ضروري نعرفوا السوجي، تعريف ضروري. هادشي اللي كنقول لكم في العربيه واللي كنقول لكم في الفرنسي، ضروري خصنا نعرفوا. وغادي نعطيو كاينه بروبليماتيك هنايا اللي خصنا نعرفوا كيفاش حنا شنو غادي نديرو. ندخلوا
الديفلوبمون. هذا سي ان سوجي، سي نقولوا نقولوا نموذج ديال برودكسيون اكريت، نقدروا نستعملوه ونخدموا عليه. حتى هما هنا كاينين لي زوبوزون اي لي زوبوزون اي لي زادجوفون اولا لي مشات لي الكلمه. المهم انا هي جايه في الطريق. اذا هنا comme tout objet conflictuel، مثل اي موضوع خاضع للصراع بين الاراء. comme tout objet conflictuel يعني ملي كيكون عندنا دو زيدي. هذا سي ان بلان ديالكتيك، هذا ديالكتيك صافي، هذا ديالكتيك. اذا سي ان سوجي، سي ان بلان ديالكتيك. قال لك بحال اي موضوع كوم توت اوبجي، كوم توت سوجي كونفليكتويال اللي فيه دي كونفلي، اللي فيه مشاكل، اللي فيه الاراء كتختلف مع بين الناس. نوتر سوجي، وغنشوفوا شكون هو هذا السوجي. نحيدو هاد لا من هنا لان السوجي غيكون هنايا. نوتر سوجي اللي هو نديرو بوين فيرغول ونذكرو السوجي شكون هو. notre sujet la violence, notre sujet la fidélité, notre sujet l'amitié, notre sujet la superstition, notre sujet le bonheur, notre sujet la peine de mort, notre sujet l'entêtement, l'autre sujet le suicide. ياك هذا le verbe avoir، هذا l'auxiliaire avoir au présent. il a au passé composé. نعجاني. des adjuvants، des المؤيدين، des adjuvants اللي هما المؤيدين ياك، و المعارضين. عندنا المؤيدين وعندنا هما المعارضين. داكوغ. اذا استغفر الله العظيم. اذا نشوفوا دابا لي زادجوفون qui sont pour les gens qui sont pour. les adjuvants هما المؤيدين qui sont pour et les opposants qui sont contre. اذا بحال اي موضوع فيه خاضع للصراع بين الاراء، هاد السوجي ديالنا عنده مؤيدين وعنده معارضين. كاين مؤيدين اللي هما بوغ والمعارضين اللي هما كونتر. اذا هاد الجمله هادي شنو غادي تضر البرودكسيون اكريت ديالك الا زدتيها اولا الا حيدتيها. دونك هنا ما غادي تضر حتى شي حاجه. علاش؟ لان هاد الجمله صالحه لي سوجي كاملين سون زيكسيبسيون صافي. اذا هنا لي زادجيفون اولا لي بارتيزون، لي بارتيزون صافي. اذا الجمله هذه حتى هنا نقدروا نستعملوها. غنشوفوا هنايا بما ان قلنا كاين مؤيدين وكاين معارضين، اذا غادي نبداو بالمؤيدين. كونتو يعني كونتو زادجيفون بالنسبه لي زادجيفون، بالنسبه للمؤيدين اش كيديروا هاد المؤيدين؟ دائما المؤيدين دائما اللي كيقولوا كيكونوا كيديفوندو، كيكونوا كيدافعوا. اذا ils défendent leurs opinions en avançant des arguments. يعني هاد الناس اللي زادجيفون، هاد الناس اللي مؤيدين اش كيديروا؟ كيدافعوا على الرأي ديالهم بتقديم حجج. ايوا نذكروا هاد الحجج. بوين. تو دابور هاد الموضوع سميتو هو لا فيولونس est un comportement. واش زوين؟ ما زوينش. اذا نيجاتيف. tout d'abord la violence est un comportement، هذا واحد التصرف
négatif. Il a donné à la violence. Il a donné à l'amitié. Est un comportement positif. Il a donné à la fidélité. Tout d'abord, la fidélité est un comportement positif. Il a donné à مثلا l'entêtement. العناد est un comportement négatif. Ça fait pour l'individu et pour la société. يعني هاد المسألة مثلا la violence هي شي حاجة اللي هي négatif، شي حاجة اللي هي سلبية خايبة pour l'individu للشخص والمجتمع. يعني هاد الجملة هادي كيف ما بغى يكون هنا إما غديروه بوزيتيف أو نيجاتيف. إذا لاغيومون ديالك دابا في الجيب علاش بديتي دابور درتي لارتيكولاتور ودرتي الكونيكتور لوجيك ودرتي قلتي بأن سي ان كومبورتمون بوزيتيف او نيجاتيف. هنا لما كنكتب انا هذا الشيء الناس اللي ما عندهمش يقول لك انا عندي مشكل مع لي برودكسيون اكريت وما عنديش الافكار، واش ما تعرفش تقول بان لا فيولونس او لا اي موضوع كتبتيه ما تعرفوش واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ بوزيتيف هو ايجابي ونيجاتيف هو سلبي. اذا نقول يا سيدي بان هاد السوجي اللي انت كتطرح عليه هو تصرف وراه كومبورتمون خايب pour l'individu et pour la société. او لا غتقول لي بان هاد كومبورتمون نيجاتيف خايب بوزيتيف l'individu ولا سوسيتي. وهنا غتكون سلكتي فلتي راسك بطريقه ذكيه، حيت ما عندك ما تقول، انت ما لقيتي ما تقول، ولكن انت كتقول بان هما هضروا لك على لا بين دو مور سي ان كومبورتمون نيجاتيف. يلا وهذا راه ارغيومون نيميرو 1 تنيتي منا خديتي واحد 4 نقطه ديالك ولا شحال هما لارغيومون. غادي نشوفوا لارغيومون الثاني. puis c'est un fait normal et sollicitable. C'est un fait normal et sollicitable. Aussi, on ne peut pas l'admettre pour un bien possible qu'il peut rapporter. إذن هنا إما غادي نقبلو إلا كان كومبورتمون بوزيتيف فاحنا غادي نقبلوه وغادي نقولو سي ان في نورمال. هاد المسألة دي هي مسألة عادية زوينة كنتقبلوها سون بروبليم اي سوليسيتابل، يعني اي واحد يبغي يكون عنده. اوسي عاوتاني كنزيدو هاد ايضا اون نو بو ما نقدرو لا يمكن الا كو لادميتر اما الا نتقبلوه بوغ ان بيان بوسيبل، يعني نتقبلو لان هاد السلوك اولا هاد الموقف اللي هو كيقدم بوغ ان بيان بوسيبل كيل بو رابورتي، يعني ان هاد التصرف فهو شي حاجه زوينه كتقدم الخير للفرد والمجتمع. صافي. اذا هاد يعني لا فيولونس الا قلنا بانها سي ان كومبورتمون نيجاتيف ما غنقولوش ان في نورمال، سي ان في انورمال اي نون سوليسيتابل، غنقولو انورمال. صافي. وهنايا غنديرو انورمال شي حاجه اللي ماشي عاديه وماشي مزيانه. اوسي هي هنا بلاصه ما غنقولو سي ان بيان pour يعني il va apporter du bien، غنقولو ne veut pas apporter ne peut que ne pas là on ne peut que admettre pour un bien possible qu'il peut rapporter، يعني ان هنايا ما يمكنلهاش تغابورتي لنا لو بيان. دونك هاد الجمله هادي غنديرو لو كونترير ديالها. اذا غادي نقولو pour un bien possible pour un malheur. إذا في بلاصة لو بيان غنديرو malheur. صافي. qu'il peut rapporter، يعني يمكن هنا ما غاديش تكون الخير غيكون الشر. صافي. إذا هنا الجملة هادي غادي يكون الشر. إذا هنا كاين نورمال وكاين انورمال، كاين سوليسيتابل كاين نون سوليسيتابل. صافي.
هنا لو مالور هادو ما يمكنش يرفضهم الاستاذ لان شي حاجه اللي هي فاغ وصحيحه. اون ريفونش يعني دابا حنا بالمقابل هضرنا على الناس كي سون بوغ، دابا غنهضروا على الناس كي سون كونتر لي زوبوزون. اذا بالمقابل اولا او كونترير بوغ لي زوبوزون بالنسبه للمعارضين ils défendent leur thèse كيدافعوا على لا تيز ديالهم اولا على لور اوبينيون اولا الاطروحه ديالهم اولا الفكره ديالهم باش كيدافعوا عليها par d'autres arguments. دونك هنا راه ذكرنا دو زارغيومون، غنعاودو نذكروا لي زارغيومون الاخرين par d'autres arguments. en premier lieu حنا بدينا هنا d'abord و puis aussi هنا درنا premier lieu deuxième lieu et en dernier lieu. صافي يعني في لي زارغيومون الاولانيين هادو لي زارغيومون الاولانيين ديال الناس لي بوغ وهادو ديال الناس لي كونتر. اذا بالنسبه للناس لي بوغ قالوا لنا بان هذا سي ان كومبورتمون نيجاتيف او لا بوزيتيف، بان سي ان في نورمال اي سوليسيتابل او لا انورمال اي نون سوليسيتابل. صافي هما جوج درنا جوج، نقدروا نزيدو التروازيام على حساب لي زارغيومون. حنا غنشوفوا لي زارغيومون اللي غنديرو في لي سوجي الاخرين. باردون اون ريفونش يعني او كونترير لي زوبوزون او لا بور لي زوبوزون فيرغول، هادي دائما كيكون اونتر فيرغول باش الجمله ما كيكونش فيها لي فيرغول، ما كيكونش فيها بونكتواسيون. جمله ملي كتقراها كيسكت لك القلب لان ما كاينش فين ترتاح. ملي كتقول اون ريفونش بور لي زوبوزون ils défendent des apostrophes, ils défendent leur thèse اطروحه ديالهم par d'autres arguments بلي زارغيومون حدين اخرين نقنعونا بدوطخ arguments. en premier lieu هنا هاد en premier lieu deuxième lieu troisième lieu اولا dernier lieu راها بالنقطه ديالها، يعني كتاخذ البوان ديالها واش عاطين فيها 0.25 ولا نص نقطه. المهم راه الا كتبتيهم واخا ما تكتبش داكشي مزيان من داخل كيعطيوك النقطه على هادشي اللي كتكتب واخا. اذا لا فيولونس est un comportement نيجاتيف او لا بوزيتيف. الا كان هنا كيقولوا بوزيتيف هنا غيكونوا نيجاتيف، الا كان هنا كيقولوا نيجاتيف هادو غيكونوا بوزيتيف، انا لو كونترير ديالهم. اذا est un comportement اما بوزيتيف او نيجاتيف. en deuxième lieu il peut être nuisible défavorable favorable. طبعا هنا الا كان نيجاتيف هنا غدير ديفافورابل، الا كان بوزيتيف غدير فافورابل. اذا كان نيجاتيف غتكون نويزيبل يعني كيضر، يعني خايب كيضر، يعني شي حاجه اللي هي نيجاتيف. pour l'être humain يعني il peut nuire à l'être humain، يقدر يضر l'être humain. صافي en dernier lieu اذا في الاول قلنا بانه سي ان كومبورتمون نيجاتيف، هذه راه ارغيومون كنقول لك انا هذاك تصرف غير لائق اولا تصرف غير سوي. غنقول بانه كيضر l'être humain وغادي نقول بان en dernier lieu il est refuté par la société، يعني المجتمع ما كيقبلوش. هادو 3 زارغيومون. انا دابا هاد الامتحان هاد ليكزامبل هذا ديال شي واحد ما باغيش يخدم عقلو نهائيا، ما باغيش يحفظ لي زارغيومون، ما باغي يدير حتى حاجه، باغي يدخل يخدم ياخذ 6 النقط ديالو وهو بدون ازعاج. ولكن انا ما كنشجعش على هذا الشيء. انا غير بالنسبه للتلاميذ اللي تيقولوا لي استاذه عندنا مشكل كبير مع البرودكسيون اكريت، راه ما كنقشبلو فيه حتى شي حاجه وما نقدروش نحفظوا. المهم كاينين دي جون لي ذكاءات مختلفه. راني هضرت في درس الابداع قلت بانكم نتوما كلكم اذكياء، ما عندناش شي تلميذ غبي، ما عندناش تلميذه غبيه، ما عندناش تلميذ ناقص ذكاء، ولكن كاين واحد كيعرف يصرف الذكاء ديالو وكاين الانسان اللي ما كيعرفش يخدم الذكاء ديالو. طبعا اللي كيعرف يخدم الذكاء ديالو غادي يخدم هذا السوجي تري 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 بيان. وهذا كنقول انا ديروا دي زيكزامبل، دخلوا قبطوا دي سوجي وحاولوا انكم تخدموه في هاد الكانفا هادي وشوفوا يعني في هذا النموذج وشوفوا كيفاش غادي يجيكم. يعني هنا
ما غتعطيو لا كلمات لا جمل لا حتى شي حاجه. هنا غتقولوا بان هو سي ان كومبورتمون، غتخليو هادشي فاغ. سي ان كومبورتمون نيجاتيف، سي ان كومبورتمون بوزيتيف، الي نويزيبل، الي ديفافورابل بور ليتر هومان. دونك شي حاجه اللي هي فاغ، تري فاغ. اون ديرني ليو الي ريفوتي باغ لا سوسيتي، يعني شي حاجه اللي هي المجتمع ما كيقبلهاش. وغتكون طبعا كليت درتي البرودكسيون ديالك، ما كاين حتى شي واحد يقدر يقول لك هذه غلطه. اذا اون ديرني دابا غنشوفوا لا كونكلوزيون. دونك هذه كونكلوزيون. اذا بالنسبه لا كونكلوزيون ضروري داك الكلمات ديال اون غيز دو كونكلوزيون، بور كونكلور، فينالمون. هذه انا كتعجبني هاد اون غيز دو كونكلوزيون. المهم كل واحد حر شنو يكتب. راه عطيتكم في واحد كيفاش كومون ايكريغ اون برودكسيون ايكريت اولا كومون شوازير لو بلان. هذاك راه عطيتكم واحد لي دوكيومون، راه فيه بزاف ديال. عطيتكم واحد دوكيومون فيه كومون كونكلور، كتمشيو كتختاروا وحده عجبتكم هذه كتبوها. بغيتو ديروا اون كونكلوزيون كتبوها، بغيتو تكتبوا بور كونكلور كتبوها. ليسونسيال هما يكون واحد لو كونيكتور كي اكسبريم لا كونكلوزيون، اللي كيحس المصحح بانك انت تو كونكلو طون طرافاي. صافي. سو كونفلي انتر لي زيدي. دونك هنا غادي نعطيو نعطيو لا تيز. سو كونكلو سو كونفلي انتر لي زيدي اي لي زوبينيون. يعني هنا لا تيز حتى لا تيز براسها خليناها فاغ، خلينا الاستاذ ما يعرفش واش صحيح واش هادشي غلط، ما يفهم والو. في الاخر غادي يقول وكوم هاد التلميذ راه دار ان طرافاي زوين، يعني ملي غيقراها يعجبو. واخا غيكون ما فيش لي زيدي بزاف، ولكن المهم سي ان طرافاي اللي مهم زطط راسو كما كنقولوا، خرج راسو. اون غيز دو كونكلوزيون هاد لو كونفلي هذا، يعني هاد لو سوجي هاد لو كونفلي اولا هاد لو سوجي ديال لا فيولونس اولا لو كونفلي انتر. لا هذا ما غاديش سوجي، غدير لو كونفلي انتر لي زيدي. اذا لو كونفلي سو كونفلي انتر لي زيدي يعني هاد الصراع ما بين الافكار حول هذا الموضوع نوز اوبليج كيفرض علينا توس، نوز اوبليج توس كيفرض علينا كاملين. توس ماشي توس بالاس كتعني الجمع، تو بالتي كتعني المفرد. تو لو موند و تو لي زيليف. توس هي ما كتقراش توس، غير انا دابا باش ناكد عليكم. تو لي زيليف تو بالاس كتمشي مع البلوريال ملي كيكون موراها بلوريال. اذا nous oblige tous à adopter une attitude claire. يعني هاد الكونكلوزيون، هاد الكونفلي، يعني اون غوز دو كونكلوزيون، هاد الكونفلي، هاد التعارض والصراع ما بين الافكار كيفرض علينا ان حنا ناخذوا واحد لاتيتود كلير، ناخذوا واحد الموقف اللي هو واضح. هذه هي لا سانتيز، هذه هي لا سانتيز. قلنا لكم بان هاد الناس اللي بوغ وهاد الناس اللي كونتر بحال يوضحوا لنا كيفاش حنا خصها تكون عندنا الموقف. وغادي تكون الموقف ديالك موا بيرسونيلمون جابت بوغ لا فيولونس، ماشي لا فيولونس، بوغ لا ليبرتي. جو سوي كونتر لا فيولونس. Pour moi, ou là, moi personnellement, j'opte pour la polygamie. Ou là, j'opte, ou là, je suis contre la polygamie. Je fais ce sujet-là. Je suis pour la fidélité. Je suis pour l'amitié. Je suis contre l'amitié. Je suis pour la liberté. Je suis contre la liberté. Je suis pour la peine de mort. Je suis contre la peine de mort. يعني انت كتولي وقول تقدر تشرح علاش، او لا غدير نقطه ما تشرحش علاش. انت بوغ ولا انت راك عبرتي على الراي ديالك. دونك دابا قلتي لنا الراي ديالك بانك انت راك بوغ او راك كونتر. بغيتي عندك جمل وبغيتي تزيد زعما تقول لنا علاش انت بوغ ولا علاش انت كونتر، الله يجازيك بخير. ما عندكش وحصلتي وشتاتك ما عندك ما يتكتب، دونك هنا tu vas arrêter. وهنا غيكون عندنا واحد الموضوع اللي هو موضوع فريمون يعني باين مخدوم كيهضر على لي سوجي. لو سوجي اللي كنهضروا عليه، لي سوجي اللي حاطيننا راه هضرنا راه كتبناه في هاد البلاصه اللي هي هنايا.
البلاصه اللي كنقول لكم بان خصنا نديرو فيها السوجي، هنا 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 صافي. وغادي نكونوا خرجنا راسنا بطريقه ذكيه. هذا هو اللي كاين. دونك شكرا على تتبعكم، وغنزيد نكمل معكم عاوتاني اوتر شوز اللي هو غادي نشوف الاشياء اخرى. المهم مازال غادي نزيد نخدم معكم ان شاء الله في هذا لي سوجي ديال برودكسيون اكريت. جيسبر انا ينفعكم هذا، وجيسبر انكم ديروا واحد المجهود انكم تخدموا على لي سوجي بهذا الدوكيمون هذا وشوفوا كي غادي يجيكم. يلا ليله سعيده، ونعاود نتلاقاو ان شاء الله يا ربي في فيديو اخر.